السلام les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما شفتوا انا رجعت لكم الموديل جديد المرمى ديال الجوهر. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. المهم انا غادي ندير لكم غير في كيفاش كندير نخدمها، وطريقه سهلة وصحيحه وكتجي صامته رائعة. وخليكم معايا نتوما تشوفوا الفيديو. بالنسبة للعقيق كل واحد والطريقة ديالو الخدمة. كاين انا وليت كندير السكوتش على صبعي وكندير فيه العقيق باش كيتثبت لي عليه، وكيجيني ساهل في الطريقة ديال الابره باش نحشي فيها العقيق. وعلى حسب نتوما والطريقة ديالكم. كاين اللي ما يعرفش يخدم هكاك، غادي دابا نولي نحيد هذا ويخدم بطريقة عادية على حسب السكوتش. كاين اللي ما يعرفش يخدم به غادي يلصق له في الخيط، وما خصوش يلصق في الخيط باش ما تعذبوش في الخدمة. وهاد الطوق هذا كيف ما شفتوا معايا راني دايرة فيه واحد العقيقة في الوسط، غتجي بحال الشكل د العقيدات، كتجي رائعة في الخدمة. ومهم ما نطولش عليكم اكثر من هكا، ها نتوما معايا تشوفوا الطريقة ديال هاد الخدمة ديال ال V، ومن بعد غادي نوريكم الطريقة ديال كيفاش تصوبوا ديك العقيقة في الوسط. كتجي غزاله وكيجي الطوق رائع، وانا متاكدة الا جربتوا هاد الطريقة غادي تخدموا ان شاء الله وغادي يوفقكم الله. وراها ساهله، كديري غير شوية بحال نتوما شفتوا خدمت ثمن 2 سنتيم simple غير هكا نيشان، وعاد نبقى نقص باش ندير ال V، ومن الفوق غادي نفرقها. وها نتوما معايا، وكنتمنى الفيديو البنات يعجبكم، وما تنساوش تبارطاجيوه مع الناس والصحاب ديالكم، وتعاونونا ب les likes و les commentaires. جزاكم الله الخير. هانتوما معايا شوفوا الطريقة. كنمشي ديما كتمشي تحشي ليبره، كتمشي فوق الخيط، راه كتبان ليبره غادا فوق الخيط ماشي من تحت الخيط. بالنسبة للبنات المبتدئين، ما تبارك الله اللي معلمين راه عارفين الطريقة ديال الخدمة. هانتوما شوفوا الطريقة معايا البنات. ها دابا غنبدا نقص حبه من هنا وحبه من هنا. بغيتش نكثر عليكم في الهضرة بزاف. المهم كنتمنى الفيديو يكون باين وواضح، والطريقة ديال الخدمة حتى هي باينة. كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، وما تنساوش تقولوا لي اللي تفرجت في الفيديو تقول لي من اين مدينة هي، باش نشوف الا كنا في نفس المدينة نتعارفوا ونحاولوا نخدموا مع بعضياتنا ان شاء الله. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا حنا وصلنا لاخر عقيقات، بقاو لي جوج عقيقات اللي غندير في الوسط، حيت الا كنتو دايرين 26 عقيقة غيتسالى لكم جوج عقيقات، ولا كنتو دايرين 25 ديما كيخرج لكم بفردي 25 غيخرج لكم غير واحد في التالي. كنتو دايرين 26 مثلا 28 يخرجوا جوج في التالي ديال ال V. كيف ما شفتوا هي ال V كتجي غزاله ورائعة، وكان تشوفوا معايا نتوما ندير هاد الطريقة هذه. ضروري الخيط خصو يشيط لكم في ال V، ديروا ال V فيها الخيط طويل باش كتقدكم لهاد الطريقة اللي غندير. البنات على هاد الشكل هذا وصافي ساهله. كنبقاو نحشيو مع هاد الجنب ديال الخيوط، وما حدنا حنا كنحشيو الابره في ديك هذا، وكنزيروا الخيط باليد الاخرى باش يجي مزير ويجي صامت. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم البنات، وما تنساوش تبارطاجيوه. ولا بغيتو طريقه الخدمة كيفاش غادي ندير ديك العقيقة في الوسط وكيفاش غادي يكون النهاية ديال الطوق، خليو لي commentaire، وان شاء الله نحط لكم الفيديو الجاي في اقرب وقت ان شاء الله بحول الله. ها نتوما كتجي صامته رائعة. راه هاد ال V ساهله البنات، ما تخوفوش منها نهائيا، ساهله ساهله بحال شريب الماء والله العظيم البنات الا ساهله. هاد الطريقة هذه كتجي زوينة وكتكون حتى في الخدمة ديالها صحيحه. مع ندير انا الطوق غندير له الهدوب، فاش ندير له الهدوب ما غاديش يجيو داك الخيوط باينين ولا. هانتوما تشوفوا في التالي ديال الطوق كي غادي يكون. صافي هذه النهاية ديالنا البنات. كما شفتوا البنات حنا وصلنا للنهاية، وداك شوية د الخيط غنزرعوه في داك الصفوفه ديال العقيق باش كنثبتوه مزيان. ها نتوما كتبداو بهذا الصف هذا اللي كيكون فوق داك الصف اللي خرجنا فيه، وكنبقاو نحشيو من عقيقة لعقيقه من صف لصف باش كيتثبتنا مزيان وما كيتحناش ال V. وهذه هي النهاية ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو يعجبكم البنات، وما تنساوش تعاونوا اختكم ب j'aime و les commentaires، وتهلاو فراسكم.